आइए मोहतरम जनाब कारी धर्मक साहब से कुरान। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله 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 يرحمنا ما شاء الله. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. الله الله يا رب. فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم. الله ما شاء الله. عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون. ذلك جزاء أعداء الله النار. الله ما شاء الله. الله أكبر. لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. الله ما شاء الله. فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون. ذلك سبحان الله. الله أكبر. बहुत खूब.
لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون. ما شاء الله. سبحانك يا رب. وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين. الله الله. ما شاء الله. سبحان الله. جميل. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا الله الله. تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة. الله الله. ما شاء الله ما شاء الله. اللهم ارزقنا منه. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة. الله الله الله. وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. الله. بسم الله الرحمن الرحيم.
सुब्हानहु व तआला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुब्हानल्लाह قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس الله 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 آمين اللهم آمين। ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الله الله ما شاء الله ما شاء الله آمين ما شاء الله ما شاء الله الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم। बहुत खूब कारी साहब, सुभान अल्लाह सुभान अल्हम्दुलिल्लाह। क्या कहना कारी ज़ारुल हक साहब, अदा कर दिया आपने अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत बहुत मुबारक हो, बहुत मुबारक। हजरात, बेहतरीन क़िरात अभी आप कारी ज़ारुल हक साहब से समाअत फरमा रहे थे। क्या कहना, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इनकी उम्र दराज फरमाए और राजस्थान को इनके लिए एक तोहफे के तौर पर पेश फरमाए। हजरात